Donc, pour réaliser l'écran, l'écran اللي عندنا عنده une base اللي هي elliptique, ياك. عندها deux rayons, diamètre كبير, enfin, rayon كبير ou rayon صغير, نجي نحطو بحال هكا, par exemple. Donc, c'est en surfacique, نبدا به هو الاول, كيف ما قلنا ديما كنقسم خدمة خدمة, خدمة دقة دقة. ندير لها ان remplissage, كاينين هنا. خاصنا نتسناو يشارجي. هاد الرومبليساج الا درت ابيرسو ديريكتومون كيعطيه ليا بلا انا خاصني ان بو بومبي بوغ افوار ان بو دو فور دونك لي ندير سي كو ان كريي لي ان بوينت باساج لي يبدا ليا هنا ونطلع في الزد ونشوف الفيزوال كما قلت لكم في السيرفاسي كي لي تري امبورطون الفيزوال جينيرالمون سي دي بيس ان بلاستيك C'est des pièces qui sont des fois décoratives, donc pourquoi ça marche pas? Ah, il y a un retard. Ok. Ah. Donc c'est bon, aperçu, d'abord ça marche. Donc il est bombé. C'est bon. هنا نجي باغ اكزومبل نختار ولا نخدم بالياج دونك بالياج خاصو اون فورم جيد اي اون كورب دو كونترول ان بروفيل اون كورب دو كونترول ولا اون كورب دو اون كورب جيد نبدا بلا كورب جيد نشوف ان بو الشكل اللي غنعطي للسوكل ديالي بوغ ان ديبار غنختار بحال هكا نجي نكري ان بلون على هاد لو l'arc ou la de la courbe fait le point je valide j'ai fait ça deux plans liés l'arc et tout on dirait obtenir une ellipse je marque les comme un écran face icône beau à voir puisque la tendance elle est dans l'arrondi à ça donc on dirait le balayage donc le balayage la forme avec une surface et une courbe de contrôle ou là une courbe guide donc le profil ça va être de la forme la courbe guide ça va être de la forme quand je crée mon aperçu c'est bon après là je pourrais modifier n'importe quel composant mais là de la surface d'accord d'abord je vais faire un congé de raccordement mais bien de la surface ou de la surface جوجهم داخلين سي بون نكبر لو غيون شويه نشوف كومون سافا سفير واش عجبني ما عجبنيش جو كونتينيو لي موديفيكاسيون تلقى اون فورم لي تكون اديكوات على حساب لو روكار ديالي كيما كنقول لكم ديما لو فيزوال مزيان بور رياليزي ليكرون لي هو اون برانسيب خاصو يكون لاصق ليا في هاد لو بغا لي خارج من هنا L'ingénieur, je peux réaliser une simple extrusion, je suppose. Donc, il est là. Voilà, une simple extrusion, tu peux bomber. Donc, moi, j'ai l'extrusion surface et que c'est une courbe, tout simplement. J'ai là. Non, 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 et je sors. Donc, là, l'extrusion d'Eli, Anderha. Des deux sens, puisqu'on a retardé le plan ouest, donc symétrique, et je développe. Là, tout un année, les surfaces, mais quand je prêche à la surface, quand je vis l'intersection, le maximum, quand je prêche surface, surface, je suis belle et je me mets à l'heure, je me libère. L'axe vaut mieux faire ça que un acte. ديرولي بحال هكا يمكن ما عجبنيش جاني قصير شويه ديكو رجع لهاد لا فورم هادي ونكبر فيها شويه هنا بحال هكا مثلا كما قلت لكم لي موديفيكاسيون سا سفي او فور ا ميزور ديال لا كونسيبسيون ديالي مزيان دابا قبل من بعد نقدر ندير عاوتاني دي كونجي ان كونجي ما بين هاد لا سيرفاس و هاد لا سيرفاس الا درت ابيرسو واش يعطيني داكشي اللي بغيت كبيرة بزاف جو سيبوز ouais.
كبيرة بزاف، لو غيون كبير بزاف ديكو غنصغر منو. فوالا هو هذا منين جات هادي، هادي علاش لو تلقى فهمت لو بلو. دونك لانجي لهنا انا بغيتها بحال هكا بالضبط، كيف هذا نطلع شوية للفوق باش ما تبقاش بيناتو 26. فوالا سي بون. ابخي سا يمكن لي عاوتاني نشد هذا ونقول ليه طلع ليا شوية للفوق باش يشدو ليا من الوسط. كيستيون دو كيستيون كيل دوا سوبورتي ان بو لو لا شارج. واخا عجبني هكا. بون من بعد نقدر نبدلو عاوتاني في لي موديفيكاسيون اللي يجيونا ultérieurement. مزيان خاصني نسدو ياك، نسدو المهم الباكلي. باكلي ماشي مشكل بيسكو حنايا دابا حنا اون ديكوفيرت. نجي ندير جوست اون لين دروات من هنا حتى لهنا، واللي كنخدم بليسكيس عادي بحال في بارت ديزاين كوانسيدونس مع هذا، كوانسيدونس مع هذا. عاوتاني تا هو ندير لا ميم اكستروزيون، جيسبيغ يكون بقى عاقل عليها. وي بقى عاقل عليها 164، سينو كيمكن لي نجبدها من هنا عاوتاني. فين هي الاكستروزيون، فين هي الاكستروزيون اللي قبل هادي 164، حتى هادي فيها 164. دونك مزيان. الوغ شنو بقى ليا؟ نسد نسد، علاش ما نسدش؟ نسد هنا ونسد هنا. Donc c'est un remplissage. Il reste encore tout fermé. Voilà, WhatsApp. Soit c'est facile, c'est simple, pour découvrir, un chauffe la symétrie. Il y a une symétrie. On fait l'origine. On fait l'origine ou là. Donc le remplissage ou la référence déjà quand tu veux faire par rapport à l'HADA. Ou j'ai une aperçu هادشي اللي بغيت مزيان سي فون. عندي من هنا ومن هنا داكور باسي سامبل. يمكن ما درتش دي زاروندي، ولكن هادوك لي زاروندي نقد نديرهم بأون أوتر مانيير. غندير ان كونتور نغطي به شويه هذا، باسكو ابخي ندير ان غومبليساج دونك ما يبقاش يبان ليا واش كاين اروندي ولا كاين ان اونجل دغوا. دونك انا ما نفكرش بزاف باش ندير انا غوندي ندير ان ترو او بلون اللي يتبع ليا واحد لا فورم هنايا. هذيك لا فورم نجي نشدها من هنا نطيح. ف كاينه لا ميم اوبسيون ديال لا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي في ليسكيس، جو بو لا فير 3 دي سيرفاسيك سا سابيل لا ليميت هنا. دونك هاد لا ليميت يختار ليا لا ليميت ديال هذا ديال هذا داكور. ما نديرهاش ديال هاد لا سيرفاس، نديرها ديال هاد لا سيرفاس وناخذ لي ليميت ديالها وندير اوكي. او عطاني الكونتور جينيرال. هاد الكونتور جينيرال اي ساجي دو ليميت. انا بغيت انا روندي هنايا دوكو خصني نديزاسومبلي لي دروات اون 4 سيلول 4 دروات داكور. ابخي تريتمون كيعطيني هذا جو لو كاش باش ما يدير ليش مشاكل. Et je réalise des coins. Les coins, ils sont ici. Donc un coin, le premier élément, deuxième élément et le support. Donc, premier élément, deuxième élément et le support. On a fait, on a qui va lier visuellement, qui va lier un cadre. On sera choué, je mets des liens, je sais de quoi je parle. Donc 20, je valide. En principe, je dois faire la même chose pour toutes les pour tous les coins, mais je finis la symétrie. C'est plus simple à faire. Dis-moi le plan à l'arrière sur l'ouest. Bêche qui est un outil. Je peux choisir HADA ou HADA contrôle. Outil de l'homme la symétrie. Mais indice bêche de l'homme la symétrie. En principe, je dois créer un plan normal. Bon, je peux le faire. J'ai créé un plan normal à une courbe. Automatiquement, il a marqué un point. Il calcule le milieu. Ce qui fait, je vais valider.
اوجاني اكزاكتومون في نفس البلايص داكور مزيان اوكي دونك اللي بغيت ندير لوتي لو بلوز امبورطون في السيرفاسيكا باش نقول لكم على الاخوان سي لوتي دو كوب L'outil de coupe, il me permet de couper les surfaces binatum, de couper les esquisses binatum, de couper des surfaces des esquisses. En tout cas, il est très important. Ok, il y a de la partie, je mets l'image avec la partie. Aoutani, il y a de la partie. Validé. Comme elle est en camline. Rapidement. Ça peut être lent. Mais c'est obligatoire. Sauf il a fait qu'on a fait ça. Je suis allé à la même de la conception. Validé. Produit là ça. Donc comme ça. Là, tu vois que je découpe les esquisses. Je choisis la surface que je veux garder. Enfin, je suis la surface. La partie que je veux garder. Il y a là. Bêche. Tu me suis là. Réhadi. Sinon, si je sélectionne mais là. بعدو معايا غتمشي ليا الاخرى وتبقى ليا هادي وفهاد لا سيتوياسيون خصني ندير اوتر بارتي شتو الليموني الليموني هو اللي كيبقى راه كيتبدل دونك انا بغيت نخلي الليموني اي جو فاليد هادشي كامل علاش هادشي كامل باش ندير اون فورم اللي قلنا نديرو انو بلون اللي خصو يجيني هنا دونك سي لو ميليو نيت لو بلون ميليو Créer fait esquisse. On dirait le blanc d'y aller. Moi, il me vrai visuellement, mais je pourrais modifier là. Il faut faire un compro. Et bien, il y a le balayage. Donc le balayage suivant Hada Ndero Lahto Anno Khdali Gred la partie Li Kan Khasni Ndir ou Annani Njem Ad la découpe Ma Ad la découpe Ma Hadi Ma Hadi Ma Hadi Donc Kamlin Je vois Dishm Hada Al Raka Donc Hada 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 Je vois les découpes Kamlin Dialesh Akir Tali Hada Ma Hada وهذا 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 وهذه المره ما ندير لهمش ديزاسومبلاج ندير لهم لاسومبلاج درت ابيرسو كيعطيه ليا اسومبلي اي جو فاليد دابا عندي هاد لاسومبلاج اللي نقدر نختارو في البالياج نختار لو بروفيل ديالي هو هذا لا كورب ديالي ولا لاسومبلاج اللي انا عاد درت لابيرسو كيعطيه ليا بون هذا كيبقى ليا خاوي شويه دوكو ما نفكرش بزاف ما نبقاش ندابز معاه هنايا نجي تو سامبلومون نموديفي هنا نطول هذا شويه 2 مليمتر شويه بون اصلا لو ديسان ديالي ان با ليشير خدمت خدمت بالطريقة ما فكرتش بزاف شفت غير الفيزيوال من بعد جو بو غوميتخ على الشيل دونك هنا هو تخبى فوالا دونك هنا تخبى ليا من بعد كلي نبقى ندابز معاه باش نجيب لي كونجي ونجيب لي زاروندي بون مي ما نديرش هادشي بزاف مكنتش عليكم اوني اون تران دابخوندر لي نقدر نشوف واحد الحاجة وانه هذا وهذا وهذا ان اسومبليهم بيناتهم سو سون تروا سيرفاس ابيرسو يبقى ليا سي نورمال هادشي عارفو وغندير ماشي هاد المره ولاو ليا اون سول يونيك سيرفاس لي سيرفاس بيناتهم جمعتهم لاحظوا معايا انه من لهنا حتى للفوق ولات عندي اون سول سيرفاس وهاد لا سيرفاس ميمكنليش ندير لها ان كونجي دو راكوردمون باسكو سي ان راكوردمون اونتر دو سيرفاس لو بروميي سيبور و لو دوزيام سيبور لي غندير سي ان كونجي داغيت بحال في بار ديزاين لا ميم لوجيك كنختار اون اغيت هي صحتها
شي اخرى وندير لابيرسو ونشوف شي يعطيني. نزيد نكبر شويه بيان سور. الا بغيت ان بومباج حتى من لهنا كاريمون شنو ندير؟ Pour réaliser une multisection. Une multisection avec par exemple une courbe, une courbe de l'ouest, ça peut être plus joli. Sinon, il peut un remplissage avec un point de passage. Donc, on va faire ça pour l'instant. C'est déjà pas mal. مازال لي ان رومبليساج نديرو لتحت. بون انا لا لوجيك اللي فكرت فيها هو انه هذا انكاشيه. شنو هذا الشيء؟ انا ما داليش لاكوردمو. دونك مزيان نشوفو لا ديكوب ديال لي سيرفاس بيناتهم. جو بي ديكوبي هادي بهادي باش تمشي ليا الطريفات. نمشي ليا من هنا ومن هنا ومن التحت جو سيبوز حتى من الجهه الاخرى. دونك مزيان جو فالي. دونك انا عندي اون سول كور مزيان سكي بيان لي نجي ندير اوتي جو في كاشي توت لي ليني لي باش لي غير هاد بون اي كاشي توت لي كور اون جينيرال. شنو هذا كاشي؟ هذا سي ان اسكيس. دونك عاوتاني كاشي لي اسكيس. ما كريتش شي بوان ياك با دو بوان. داكور انا اسومبلي كلشي ابيرسو فاليدي ما عطاني حتى شي اوفرتور اي جافيش هذا بوحدو. عاوتاني هادشي كامل علاش؟ اوطون كو سيرفاس ما نافع الوالو. ما عندوش فوليوم ما عندوش بوان ما يمكنليش نافيكت عليه دي سيمولاسيون ما يمكنليش نشوف l'usinage ديالو. خاصني فوليوم دو كو كي خاصني ديما اشاك فوا رجع من بارتيزاين. سينون كاينه واحد لي زوبسيون فوليوميك هنا في سيرفاسيك مي جو بريفير نحطو في بارتيزاين كوم سا جو بو افيكتي كاع تا لا ماتيير. وشنو ندير لها؟ ندير ليه ان رومبليساج. بون نورمالمون راه سي با رومبلي متفقين معايا. نورمالمون ان تيليفيزور ولا ان اكرون راه سي دو بلاستيك سي اون كوك اون برانسيب. هادي كامله خاصني نقطعها طراف طراف وعاد ندير لها لاسومبلاج ابري ما تمولاش كلها هكا. مي بون دابا غير كن اون ديكوفر ان بو لو سيرفاسيك. دونك انا ساليت هنا عاوتاني جو في كاشي لي سيرفاس وهو كيعطيني ليكرون ديالي اون فوليميك. دونك نكلين افيكتي عليه ان ماتيريو باش ندير عليه دي سيمولاسيون ولا ندير عليه دي شنو الماتيريو ما عنديش. لا سي بون.